عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا تشوفوا هذا الفيديو وانتم في نعمه. الفيديو تاع اليوم بزاف شباب، c'était prévu العرس. شوفوا راني نديركم في هذا المونتاج دروك، وغادي نحط لكم الفيديو ان شاء الله باذن الله دروك نحط لكم. ما تنسايش ديري j'aime، partager الفيديو. الا كنتي اول مرة تشوفيني نقول لك مرحبا بك اخت عزيزه وغاليه، انضمي للعائلة تاعنا. C'était prévu قلت لكم العرس تاع خو زينب، اسرار وافكار مع زينب. عرضتني bien sûr وكبرت بيا، ربي يكبر بيها ان شاء الله، وربي ان شاء الله يهني خوها، وان شاء الله يجعلها الزواج الدهر ان شاء الله، والعقوبة ان شاء الله للي مازالوا، والعقوبة للذريه الصالحة ان شاء الله اللي هو الكل متمني. قولوا امين امين يا ربي. المهم الحاجة الاولى قبل ما نوجد روحي لازم لي ندي دوش. كيما على بالكم في هذا الصيف مع هنا في وهران نشوفوا واحد l'humidité، شوفي تبدي تتلاصقي كون ما ديريش زعما كون ما دوشيش au moins deux fois par jour، شنقول لك زعما تكرهي من روحك. المهم انا على الاقل عندي deux fois par jour ندوش. عمرت ال baignoire تاعي ودرت هاد les boules هادو، هذا مقشر للجسم، زعما تنجمي تخدمي به directement في ال corps تاعك. انا نديرها هكا وندي دوش خفيف ويلا نوجدوا روحنا ensemble. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا تشوفوا هذا الفيديو وانتم في نعمه. توحشتكم بزاف بزاف، ان شاء الله تكونوا بخير انتم والناس العزاز عليكم. اليوم فيديو بزاف بزاف شباب، كما على بالكم اليوم ان شاء الله العرس تاع خو زينب، اسرار وافكار مع زينب. ان شاء الله بالبركة عليه، وان شاء الله زواج الدهر، والعقوبة ان شاء الله للذريه الصالحة ان شاء الله ليه والكل متمني ان شاء الله، والعقوبة ان شاء الله للي مازالوا ان شاء الله. قولوا امين امين يا ربي. Bien sûr زينب عرضتني. شوفوا كون نقول لكم اليوم كان من المستحيل باش نحضر العرس. انا déjà هضرت مع زينب قلت لها فهمتها، قلت لها عندي un rendez-vous اليوم اللي ما نقدرش اصلا ناجله. بصح الحمد لله ولاول مرة يعني اكتشفت انه عندي الزهر، ال rendez-vous تانيلا من عندهم الحمد لله. واليوم غادي نروح ونحضر للعرس، وغادي نروح ونفاجئ زينب. على بالي غادي تفرح بزاف بزاف بهذه المفاجاة. Bien sûr ما غاديش نطول عندهم. شوفوا انا le but تاعي برك باش نفرحها، نشوفها، نقعد شوية برك ونخرج. هذا مكان l'essentiel. ارواحوا تفوتوا معايا هذا النهار، نفرحوا فيه ensemble وندعو لخونا ان شاء الله بالطيب والهنا ان شاء الله. المهم شوفوا الحاجة الاولى غادي ندير معكم ماكياج خفيف parce que عندي طريق كيما على بالكم، وانا من ال genre اللي الماكياج كون كثر في الطريق يدوب لي في الطريق. ما على باليش الا كاينه وحده كيفي، الا كاينه وحده كيفي تكتب لي في les commentaires. المهم الحاجة الاولى غادي نبدا بالمرطب. شوفوا انا نخدم بهذا CeraVe، كنت déjà وريته لكم. غادي نرطب la peau تاعي هي الاولى. شوفوا باش ما نطولش عليكم دوك نكمل المكياج تاعي خفيف ظريف ونعاود نوريكم résultat final. Et voilà هذا هو المكياج اللي درته، حاجة خفيفة ظريفة، ماشي خفيفة بزاف شوية. المهم ما بغيتش نتقل بزاف، درت برك gloss خفيف. على بالي بزاف منكم غادي يقولوا لي هاجر au moins كون درتي شوية foncé. شوفوا ما نكذبش عليكم وليت نبغي مكياج خفيف، و même ال foncé شغل وليت نحسه ما يجيش عليا بزاف، ما على باليش علاه. المهم انا اش غادي ندير، غادي نديه في ال sac تاعي. الا بينت لي قبل ما نوصل عندهم ندير، ما بينتليش نقعد كيما راني، بانت لي راني مليحة. المهم كما كنتم تشوفوا راني موجده القش اللي غادي نلبسه من مورايا، موجده كل شيء. اش غادي ندير دروك، غادي نلبس vite vite ونوريكم ال look final تاعي، ويلا بينا نكملوا نهار في رحبه. هلا bien sûr اني موجده صوالحي كما راكم تشوفوا. غادي نلبس هاد الخليجية. كون نقول لكم هاد الخليجية يعني لبستها في عرسي وانا عروسه، لبستها خطره هذا ما كان. Après لبستها ماما، كون نقول لكم ريحه ماما راهي فيها، تما انا غادي نلبسها بعد ماما. واحد الاحساس كنت حاسه به من لبستها، والله العظيم غير احساس بزاف بزاف شباب. وريحه ماما كنشم فيها comme si ماما راهي حدايا، ربي يرحمها ان شاء الله ويرحم جميع الموتى. جاية فيها la doublure من التحت، تجي هكا demi-manche من التحت، وهاد الخليجية كشغل تجي transparente. انا bien sûr غادي نلبس تحتها pull باش يديا ما يبانوش. المهم شوفوا لي شحال شابه، و malgré زعما من عرسي وراهي قاعدة à la mode. زعما انا نشوف فيها كيما هكا، زعما على حساب النظرة تاعي نشوف فيها بلي قاعدة à la mode. قولوا لي نتوما est-ce que عجبتكم ولا لا. غنلبس معاها هاد les escarpins كيما راكم تشوفوا، هادو تاني تخيلوا بلي من عرسي. شوفوا عندي واحد les escarpins، واحد les sabots وهالصوالح عندي بلا حساب، بصح هادو يعجبوني بزاف parce que مريحين في اللبسه تاعهم. شوفوا الا كنتي عروسه وراكي تفرجي فيا وراكي تجهزي، اشري من هذا ال genre، مريحين في اللبسه، شغل ال talon تاعي يجي مريح. المهم غادي ندير معاهم bien sûr sac، هذاك ال sac اللي درته في العيد الصغير، هذا ال noir. شوفوا حسيت باللي هذا ال noir شوية ما جايش مع هذه الخليجيه، بصح كون نقول لكم عجزت باش نجبد السيكان تاعي parce que راهم تحت هاد le lit، وهاد le lit شوفوا باش نطلعه ونبدا نحوس على السيكان وكاع شغل غبينه. المهم راني دايرة هنا bien sûr ال coffre تاعي اللي فيه les bijoux تاوعي. bien sûr غير نكمل، انا ما نديرهمش قبل ما نوصل ان شاء الله نديرهم. كون نقول لكم normalement نلبس ونخرج directement. عيطوا لي شي ناس قالوا لي غدوه الصباح بكري يكونوا عندي، وانا راهم غير كيخرجوا من عندي الضياف، و bien sûr الضياف غير يخرجوا شوفوا تحسوا بلي البركة داوها معاهم. غير خرجوا كون نقول لكم فريجيدير كان يصفر، وانا غادي نروح للعرس bien sûr وما نجيش حتى في الليل، ومن ندخل عيانه bien sûr، وغدوه من داك الصباح هما غادي يبكروا، تما لازم نقضي قبل ما نروح. المهم رحت قضيت vite vite، شريت الحليب تاع ولدي. شوفوا انا normalement نشري له Biomil، Biomil ما لقيتاش راه مقطوع، شريت له هذا بليديلي غادي نسييه معاه ان شاء الله برك ما يضرش. شريت كون نقول لكم هذا ال jus ما شريتهش، هذا تلاقيت مع وحده صاحبتي، المهم شريت هكا سخايف بزاف عطاتهم لي. شريت bien sûr هاد الكاطو، شريت شوية معجنات عندي هنا، bien sûr الروز انا ما يخطينيش في الدار لازم على بالكم. الطعام هذا الحميص bien sûr، شريت شوية صوالح زعما ما كثرتش بزاف. شريت ليموناد، شريت هذاك الياغو، شريت jus، شريت الحليب bien sûr، القهوة تاني. شوفوا كون نقول لكم خرجوا الضياف منا القهوة كملت منا، والله العظيم غير الضيف من يدخل عندك للدار يجيب معاه البركه، ومن يخرج يخرج معاه البركه. قولوا لي est-ce que نتوما تاني راكم remarquينها ولا لا؟ كتبوا لي هنايا في هذا المقطع تاع الفيديو، كتبوا لي في les commentaires est-ce que remarquيتوها في حياتكم ولا لا. bien sûr ال yaourt ما يخطينيش من الدار، يموتوا عليه ولادي. داناو، شوفوا هاد الصوالح كاع داناو كاع ما نشربوهمش، تسماني شريتهم spécialement للضياف. الياغورت بلا حساب كاين بزاف، شوفوا هاد ال quantité تاع الياغورت ماشي كاع انا شريتها، نصها ولا اكثر من نصها قلت لكم مدتها لي صاحبتي. شريت فروماج هذاك La Vache qui rit اللي يجي نطليه لهم في الخبز السوري وكاع يبغوه ولادي. bien sûr كثرت ال jus هنا تاني، شريت زوج تاع ال jus هذا بزاف شباب، هذا ال jus سموه اسكندر، هذا ال jus بزاف شباب ننصحكم باش تشروه وسيوه. camembert، fromage rouge، شوفوا كون نقول لكم انا ما ناكلش هذا الكامامبير، شريته للضياف. المهم برك باش نعمر شوية الفريجيدير تاعي، هذا مكان باش من الضيف يجي ما يلقاوهاش خاوية. شوفوا خواتاتي غادي نستف كاع الصوالح اللي وريتهم لكم، الصوالح يدخلوا في فريجيدير ندخلهم، واللي يدخلوا في les éléments تاني ندخلهم وحدهم. نعاود نحط الخضرة تاني اللي جبتها تاني دوك نوريها لكم. المهم ستفهم وحدي ونعاود نرجع لكم. هنا bien sûr رديت كل حاجة في بلاصتها، وعندي الخضرة تاني غادي نوريها لكم ونردها تاني في بلاصتها. كون نقول لكم كاع هاد الخدمة اللي خدمتها ما داتش مني زعما le temps اللي شريت وجيت هنا ستفت كاع الصوالح، même pas واحد شحال نقول لكم 50 minutes، même pas ساعة كنت كملت كلشي، parce que كنت نجري باش نلحق على العرس. المهم وكاع هكاك ودوك نحكي لكم شصرا. المهم هنا الخضرة كيما راكم تشوفوا، شريت اللوبيا خضراء، شريت الحشيش bien sûr، القزبر والمعدنوس، شريت راس سلاطه كبير، الفاكهة bien sûr، شريت ال banane، هنا شريت العنب وعاود تاني شريت طوماطيس تاع الحبه. شوفوا قلت لكم كانت يعني الدار كانت خاوية، وزعما على بالي بلي غادي من نجي عيانه تما ما نقدرش نفوت نشري ولا راه على بالكم déjà يكون الليل، و en même temps هما راهم مبكرين، قالوا لي الصباح بكري يوصلوا تما جوايه 7 ولا، والدار راهي خاوية، تما باش يوصلوا للدار ونعاود انا نخرج ونخليهم وحدهم ما جايش، تما كانت obligé عليا نخرج هكا نخطف سويعه. نشري صوالحي ونعاود ندخل. المهم كيما راكم تشوفوا شريت شوية فاكهه. هنا الفاكهة شوفوا تتباع هكا بالطباسه، des fois تكون mélange des fois. المهم انا شريته صاي مع كنت مقلقه، شريت حدا الدار تما الحاجة اللي لقيتها disponible جبتها. شريت الكابويه، شريت الفنفله، bien sûr شريت البطاطا والبصل. هنا عندي الزيتون، شريت قد ما نطيب هكا، نطيب خطره تاع زيتون. وقلت لكم البطاطا والبصل. شوفوا تخيلوا والله العظيم غير حبه بصل ما بقاتليش، malgré زعما الضيف من يكون عندي صدقوني والله العظيم غير الفريجيدير يكون شنقول لكم يكون باغي يطردق tellement الخير يكون قاوي. المهم هذه هي، الضيف من يجي معاه بركته، ومن يروح ان شاء الله يخلي لنا بركته تاني ما يديهاش معاه. شا غادي ندير دروك؟ غادي نستف كاع هاد الصوالح مع روحي bien sûr. الخضرة كيما راكم متعودين عليا انا ما نغسلهاش، ندير هذاك الخمار تاعي في القجر تاع الفريجيدير ونستف كاع الخضرة ونعاود نغطي عليها هكا باش هذاك الخمار surtout يكون en coton باش ي absorber كاع هذاك كاش ما ولا كم على بالكم. الحاجة اللي تقعد برا كيما البطاطا والبصل bien sûr خليها برا، ال banane يقعد برا، وهذا مكان. الفاكهة تاني ما نغسلهاش، دخلها كيما راهي فريجيدير. ونروح vite vite نلبس ونوريكم le look final. ما تنساوش هذيك ال j'aime الا نسيتيها وعلى بالي ما درتيهاش ديريها قبل ما تشوفي le look. شوفوا لي هنا خواتاتي، هذا هو ال résultat final تاع le look. شوفوا لي بزاف توحشتها هاد الخليجيه، لبستها بالك une fois ولا في عرسي ما زدتش لبستها. قولوا لي كي جاتني، est-ce que جاتني شابه ولا لا؟ ما تكذبوش عليا. شوفوا كي جاية شغل معمره من قدام، مرة جاية خاوية. la couleur تاعها كيما راهي في la caméra، شغل جاية غوش، ولا في la caméra راهي تبان شغل راهي تبان هكا ضاويه بزاف. هي لا، في la réalité ما جايش هكا، جاية شوية كلير. هذه هي، وجاية تنحدد bien sûr من الداخل. انا لبست تحتها هاد le pull باش يديا ما يبانوش parce que جاية transparente. وهذا مكان. قولوا لي est-ce que شابه ولا لا؟ هذا مكان. شوفوا à chaque fois لازمني ندير هكا parce que شغل هاد فيهم هاد الشغل تاعهم يهود تما à chaque fois لازمني نسقمها كيما هكا، sinon نقرا لكم تكتبوا لي في les commentaires est-ce que شابه ولا لا، est-ce que عجبتكم ولا لا. دروك خاصني غير ندير les bijoux تاوعي، bien sûr ما نديرهمش دروك، ندير معايا le coffre تاعي، غير نوصل نديرهم ان شاء الله. هذا مكان، ويلا بينا نكملوا نهار في رحبه، وان شاء الله العقوبة للي مازال، وان شاء الله العقوبة ان شاء الله للذريه الصالحه، والعقوبة ان شاء الله للافراح ان شاء الله يكونوا في كل دار ان شاء الله. قولوا امين. يلا بينا نكملوا نهار في رحبه. هنا bien sûr كنت باغي نزيد ملايا فوق هاد الخليجية، وما نكذبش عليكم جاني الحمان بزاف، وزعما انا عندي من الدار ل l'auto ومن l'auto للدار على بالكم تما ما غاديش، ما كانش غادي يشوفني اصلا، ما كانش شافني غير هوت، ما كانش شافني، ايا ما يحتاج كون نقول لكم هوت بها كيما راهي كيما هكا، ما لبسني ملايا ni والو. وشفتوني قلت لكم عندي الزهر، ما كان على بالي بلي ما عنديش الزهر، والحمد لله كل شيء بمكاتب الله. كون نقول لكم راني ندير في هذا المونتاج في l'auto، صرات urgence وين لازم عليا نرجع، رجعت من نص الطريق. الله غالب، درت le possible تاعي باش نفرح مع زينب، الله غالب. ان شاء الله ربي يهني خوها، وان شاء الله العقوبة للذريه الصالحه.